السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الطلبة غادي نخدم معكم شي تمارين في السيريال الأولى الإلكتروستاتيك تاع فاكولتي دو سيونس وجدة. أولا غادي نبداو بالانتيغرال الأول، كالكيلي الانتيغرال من 0 ل1 دي دو إكس من إكس 1 إكس بلس إكغيك دي دو إكغيك. غنبداو نحسبو هدا هو الأول حيت كاين هنا واحد الإكس. نبداوش بهذا، نحسبو هاد الانتيغرال الاول اكس بلس ايكغيك دي دو ايكغيك. هاد اكس بالنسبة لهذا كونستونت. مزيان، شحال كيساولنا؟ شنو هي الدالة الأصلية نتاع هادشي كامل؟ الدالة الأصلية نتاع هاد الكونستونت بالنسبة لايكغيك شنو هي؟ هي اكس ايكغيك. إلا شقينا هادي غنشتقوها بالنسبة لإيكغيك، يعني دي دو إكس إيكغيك سوغ دي دو إيكغيك. مزيان، وهادي الدالة الأصلية نتاعها، الدالة الأصلية نتاع إيكغيك بالنسبة لإيكغيك هي إيكغيك أو كاري سوغ دو من إكس حتى لأن. شحال كيساولنا هادشي؟ أولا غادي نعوضو إيكغيك بالواحد وهاد الإيكغيك بالواحد، موا نعاود نعوضو إيكغيك بالإكس وهاد إيكغيك أو كاري بالإكس. تعطيك حنا عوضنا بالواحد زائد واحد على جوج ناقص، ودابا نعوضو بالإكس، إكس أو كاري زائد إكس أو كاري سوغ دو. مزيان، شحال كيساولنا؟ غادي واحد المقام نتاع هادو متشابهين شحال تعطيك؟ ناقص 3 إكس أو كاري سوغ دو. شنو درت؟ ضربت هادي في جوج عطاتك جوج إكس أو كاري بلس إكس أو كاري سوغ دو. جوج إكس أو كاري زائد إكس أو كاري 3 إكس أو كاري سوغ دو، مع المول لي كاينة هاهي بقات زائد إكس زائد أن سوغ دو. مزيان، حنا خرجنا الانتيغرال الأول. دابا هاد الانتيغرال هذا غادي نعوضوه هنا من 0 حتى لواحد دي دو إكس إكس أن بلس إيكغيك دي دو إيكغيك شحال كيساوي؟ هانا غادي نعوض هذا بالقيمة نتاعو، ناقص 3 إكس أو كاري سوغ دو زائد إكس زائد واحد على جوج دي دو إكس. عوضت هذا هنا، هاد القيمة هنا، ونجيبها لهنا نضرب. دابا نحسب هاد الانتيغرال هذا. مزيان، شنو هو الفاريابل لي كاين هنا؟ هو إكس، يعني باين وهذا كونستونت. شحال كيساولنا؟ أولا نبداو بهذا. شنو هي الدالة الأصلية نتاع هادشي كامل؟ هذا كونستونت. شحال تعطيك؟ يبقى لنا كونستونت منقيسوش، منقيش هاد الكونستونت نكحزو. و هذا شحال كيساوي؟ الدالة الأصلية نتاع إكس أو كاري هي إكس أس 3 على من؟ على 3 في زائد الدالة الأصلية نتاع إكس هي إكس أو كاري سوغ دو. الدالة الأصلية نتاع هاد الكونستونت هي ان سوغ دو إكس من 0 حتى لواحد. مزيان، نعوضو بالواحد
كامل هادشي ناقص، نعاودو نوضو بالزيرو. إلا عاودنا بالزيرو، زيرو زيرو زيرو، كلشي غيمشينا للزيرو حيت راه الضرب، يعني غيبقى لنا غير الواحد. نعوضو بالواحد شحال تخرج لنا؟ ناقص 3 على 2 هي واحد في واحد على 3. 3 في 3، 3 في 2 هي 6 زائد 1 على 2 زائد 1 على 2. شحال كيساوي لنا؟ المقام الموحد نتاع هادشي كامل هو 6 ناقص 3. فين ضربنا هذا؟ في 3 زائد 3، وهذا تا ضربناه في 3 زائد 3. شحال كيساوي لنا هذا؟ مشينا هذا مع هذا، شحال بقى؟ بقى 3 على 6. شحال كيساوي؟ 1 على 2. حنا حسبنا الانتقرال الاول. غادي نخدمو هاد المثال الثاني. شنو قالك؟ قالك هاد لانتيغراسيون دي ليميتي با l'hyperbole y au carré moins x au carré est égal à 1 et pas les deux droites x est égal à 2 et x est égal à moins 2. مزيان. اول حاجه كنعرفو بان x محصوره ما بين moins 2 et 2 و y كنقدرو نخرجو y. y هي غتكون بحال هي اف دو x كتساوي لنا y اللي كنا كنشوفو نشنا في الباك سيزيام. عندك y او كاري موان x او كاري تيكال 1. غادي نجيبو x لهنا ونخرجو y. شحال كتساوي لنا؟ 1 بلس x او كاري، جبنا هنا ولات بلس، وحيدنا الجوج حيدناها بالراسين، وهذا نحيدو او كاري غتخرج لنا بلوز او موان، باش تخرج قيمة مطلقة. يعني y محصورة بين ناقص هذا الجذر وزائد هذا الجذر. غنبداو نحسبو اولا باش غنبداو، حنا عرفنا اكس باش محصوره وعرفنا y باش محصوره. دابا باش غنبداو بهادي ولا بهادي؟ خصنا نبداو بهادي لان مازال عندنا نخلقو الداله الاصليه نتاع y ترافوس تاع اكس. منطقيا خصنا نبداو بالايكريك. غادي نخلي ديدو اكس بعيده، نخليها تالي زائد موان 2 وغادي نحسب هذا اكس او كاري y زائد 1 زائد اكس او كاري. ديدو ديدو اكس راه جبتها لهاد الجهة مزيان، ودي دير هي هادي هي اكس ولا y. غتكون سيرفاس حيت تشوف جوج ديال الانتقرال راه بينها سيرفاس مناقش فيها كاع. يعني دابا بحال اللي كنقلبو على السيرفاس، واحد السيرفاس. من بعد غادي نقول لكم كيفاش غادي تكون. شنو هي الداله الاصليه نتاع هادي؟ y هو المتغير هذا ما فيهش y، يعني كامل كيتعتبر كونستونط بالجذر نتاعو كامل. المهم كامل كيتعتبر كونستونط. انا نحسب هذا هو الاول. شحال كيعطينا هذا خليته تالي. هذا شحال يعطينا؟ y او كاري، وهذا قلنا كونستونط، يعني غادي تكون 1 بلس x y كونستونط تاع الأصل. إلا استقينا هذا غادينا 1 زائد x او كاري محصورة بين و 1 زائد x او كاري. راه نحسبو هذا ونشوف شحال كيساوي. نعوضو هادشي هنايا، نعوضو هدا هنا وهدا هنا، ونعوضو هدا هنا وهنا. نعوضنا هدا هنايا y او كاري مع الجذر راه يمشي. شحال تبقى؟ 1 زائد x او كاري. نعوضو هذا حتى هنايا. عندك غير y هنايا، ولكن ملي نضربو هذا في نفسو شنو غتبقى؟ بحال هاد الاول هذا 1 زائد x او كاري. مزيان حسبنا الاول. دابا نحسبو هذا، ملي نبغيو نحسبو هذا اللي لتحت نديرو واحد الموان، نعوضو هنايا او كاري الموان، يعني هادي بحال اللي مكايناش. بحال هكا. ونعوضو هنايا. شحال تعطيك؟ تعطيك واحد الموان
كاين هنا، وهذا هكا. اولا هذا مع هذا يمشي باينه علاش. اش غيبقى لنا جوج واحد اكس او كاري، هذا زائد هذا مشينا للزيرو. دابا باش حسبنا هاد الانتيغرال هذا، دابا غادي نعوضو بالقيمه نتاع اللي خرجت لنا هادي. غنعوضها هنا ناقص جوج نعوضها هنا شحال كتساوي لنا جوج واحد اكس او كاري في دي دو اكس. خرجوا جوج لبرا كونستانت. الدالة الأصلية نتاع واحد بالنسبة لإكس، دابا الفاريابل هو إكس دي دو إكس، يعني غنديرو الدالة الأصلية نتاع الواحد اللي غتعطينا هي إكس، والدالة الأصلية نتاع إكس أو كاري بالنسبة لإكس شحال هي؟ إكس تروا سيغ تروا موان دو. شنو بقى؟ دابا غير غادي نعوضو بهادي هنا وهنا ناقص، عاود نعوضو هادي هنا وهنا، وما نساوش هاد الجوج هادي. إلا عوضنا هادي هنايا شحال تعطيك؟ جوج. عوضنا هنا شحال تعطيك؟ زائد جوج على بيسونس واس تروا مزيان. موا نعوضو هادي هنا وهنا، نعوضو لا هادي هنا وهنا شحال تعطيك؟ موان دو موا بلوس موان دو باش متلفش. جوج تعطيك 4 في جوج 4 8 على 3 موان هادي شحال تعطيك؟ موان دو موان 8 على 3. نخرجو هاد الموال هنا لبرا تعطيك بلوس جوج. عندك هادي نضربها في هادشي كامل، يعني هادي وهادي متشابهين نجمعهم بجوج هي شحال تعطيك؟ 4. هادي وهادي زائد هادي يعني جوج 4. بغيت تحسبها وتعمل واحد المقام شحال تعطيك دابا؟ انا واحد المقام بس واحد المقام 4 شحال تعطيك هنايا؟ واحد المقام واحد و 3. فاش غنضربو هادي جوج غنضربوها في 3 بجوج 6 زائد 8 14 في 4 14 في 4. عندك 4 في 4 16 و 10 في 4 40. 16 40 هي 56. مزيان. يعني هاد الانتيغرال الثاني عطاك 56 على 3. دابا ندوزو لهاد الانتيغرال الثالث. الانتيغرال الثالث نبداو نحسبوه. شنو عطاونا بان اكس محصورة بين 0 و 4، إيكغيك محصورة من 0 ل 1 والزد محصورة من 0 ل 2. يعني راه بان المعنى ساهل. بكل بساطة غادي نجمع الإكس بوحدهم الإيكغيك بوحدهم الزد بوحدهم. هاد الانتيغرال ساهل شوية. إكس محصورة من بين 0 و 4 دي دو إكس، إيكغيك محصورة من بين 0 و 1 إيكغيك دي دو إيكغيك، والزد محصورة بين 0 حتى 2 زد ديرو زد. الدالة الأصلية نتاع إكس
هي إكس أو كاري سور دو، 0 4. الدالة الأصلية نتاع إيكغيك، إيكغيك أو كاري سور دو، 0 1. الدالة الأصلية نتاع الزيد هي زد أو كاري سور دو، من 0 حتى لزوج. قلنا دابا غير نحسبو، 4 أو كاري سور دو فوا 1 سور دو فوا جوج أو كاري سور دو. علاش نعوضو بهادو الفوق؟ حيت لتحت اللي عوضنا بالزيرو تعطينا زيرو، يعني منحتاجش أننا نديروها قاع. شحال كيساوي هادشي كامل؟ جوج هي 8. عندك 4 16 في 1 في 4. 4 مع 8 تعطيك 1 على جوج، أو 16 على جوج، منطقة هكا 16 على جوج شحال كتساوي؟ هي 8. نخدمو آخر مثال هو هاد الانتيغرال هذا. نبدا نحسبو في الأول الانتيغرال، نخليو دي دو إكس هنا ونخليو دي دو إيكغيك هنا. رانا نحسبو دي دو زد باش محصور من 0 إكس إيكغيك. شنو عطانا؟ إكس على بويسونس 3 إكس أس 3 إيكغيك أس زد دي دو زد شحال كيساوي؟ دي دو إكس دي دو إيكغيك. شنو هو الفاريابل هنا؟ هو الزد، يعني شنو هو اللي غنديرولو الدالة الأصلية؟ هو زد، يعني هادو كيتعتبر بحال شي كونستونط. شنو غيبقاو؟ إكس أس 3 إيكغيك أس 2 زد أو كاري سور 2 من 0 حتى ل إكس إيكغيك. إلا عوضنا بالزيرو راه مشات لزيرو، أنا نعوضو غير بإكس إيكغيك. شحال كيساوي؟ إيكغيك أو كاري أو كاري إيكغيك أو كاري. مزيان نكملو. إيكغيك باش محصورة؟ عطانا محصورة ما بين من 0 حتى لإكس. غنحسبو دابا الإيكغيك، نخليو دي دو إكس تالية من 0 حتى لإكس. هادو شحال غيعطيونا؟ إكس أس 5 إيكغيك أس 4 دي دو إيكغيك. مزيان راه نحسبو هادي شحال كتساوي. شنو هو الفاريابل اللي غادي نديرولو الدالة الأصلية؟ هو الإيكغيك. دي دو إكس 0 لا حسبوها إكس 5 منقيسوهاش كونستونط. إيكغيك أس 5 على 5 من 0 حتى لإكس. دي دو إكس هاهي. هذا شحال غيعطينا؟ نعوضو إكس هنا، ولا عوضنا بالزيرو قلنا راه غيمشي للزيرو، محتاجش أننا نديروه. شنو غتعطينا؟ هي إكس أس 5 إكس أس 5 حنا عوضنا بالإكس على 5. درت واحد الخطأ واللي هو نسيت واحد الجوج هنا، واحد الجوج يعني هنايا مضروبة في جوج، يعني هنا تعطيك 10. مزيان شحال كتساوي؟ أولا دي دو إكس باش محصورة من 0 حتى ل1. شحال بقاتنا هنايا؟ بقاتنا إكس 10 على 10 دي دو إكس.
شنو هي الدالة الأصلية نتاع إكس أو كاري؟ خرجو هاد واحد العشرة، نخرجوها لبرا، هي على 11 0 حتى لواحد. إلا عاودنا بالزيرو باش ناكلش الزيرو ونعاودو بالواحد، اش راه تعطيك؟ هي واحد على 11. 11 في 10 هي 110. واحد على 110. مزيان.